انا اعلمك المجسم، عمرنا تشرد المجسم ما تجسم. ويكون خلي يصور وراه. انا اعلمه منين طلع، انا اعلمه منين طلع. جيبوا لنا تك تك، جيبوا لنا شيء. تعال شيء، تعال تعال شيء. وصلنا لمكان التصوير. علاوي ايش طالع انيق يخبط يا هذا زوي. جابك زوي. قانوني ليش صوروا؟ انا اللي ليش جيت. ما تانيتوني؟ لا مش لابس انت، تعال ايش لابس؟ هاي شنو هاي؟ اجواري بمربى ايطالية. هاي شنو ايش لابس هاي؟ ولا حتى ارد تلبس حذاء؟ ارجع. المجسم. عبو. انا اعلمك المجسم. انت ايش لابس عبو؟ لك انا خليت. ايش؟ هاي شنو ذولا؟ ذولا شنو ذولا؟ عم عم عم. تعال انت ايش لابس؟ انت ايش لابس لك جزمه؟ ايش بيكم فشلتونا ايش لابسين؟ من الصبح اشبع. على ما اروح، اول ما اروح زين ما اروح اصور صورة على صورة، صورة خالق، صورة صورة صورة. يابا لا والله فشلونا بالعبا. شنو ايش لابس انت؟ هاي شنو ايش لابس؟ ما لحقني ولك عافنا وراه. صورة خالق، صورة لا تطلع الشمس. عمو صورة صورة صورة. هاي شنو؟ هاي ايش لابس انا راسي؟ ليش ما انت صورة صورة؟ ليش ما تعيش؟ صورة صورة. يا لا عبود عبود. ليش ولك انا لعبت، انا لعبت. صورة صورة. لا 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 خربتوا التصوير والله العظيم. لا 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 خروا. يا اخي شنو؟ هلا جاهز حبيبي. 3 2 1 cue. ارفع السترة وارفع على كتفك مرة. اللقطة الثانية، ال pose الثاني. يلا. هاي شنو هاي؟ الحركة التقليد شنو؟ ماشي. يلا هسه قدمها، قدمها شوي. لا سيسي يبغى صورة تعبان. نصور ساسكي والله هذا ما خليني اصور. يلا يلا رجعوا، يلا رجعوا هناك ما لكم علاقة. رجعوا رجعوا. يلا تعصب عليه وتعصب. لا عليه، لا تصيح، لا تصيح. تعصب عليه. لا زحمة، لا روح ايش بيكم؟ فوق الكبير ما يخالف. ما صورك شنو؟ شوف راح تلعب السفر، طلع كلاكيس وهذا كيك اليوم. داخل داخل داخل. يلا عصام. على لا تصيح، سمع. فر على ظهرك، فر على ظهرك، فر على ظهرك. انت شو تسوي؟ عمو عمو عيد عمو عيد عيد. رحمة لبيك، رحمة لبيك. روح ابوك عمو. يابا خليه يصور الولد. صور لا. عم احنا بدين. ايش بيك؟ عم احنا بدين. لا راح اروح. عود تسوي الانيق مالتهم. ادري البس البس لحالك. يلا يلا عموري فري. انت الرابطة وين مالتك؟ وين الرابطة؟ صوتكم صوتكم انا وياك مطلعين صوتكم منا عالم. بالنص مطلع. يابا خل نصور. ادري بالنص، ادري بالنص. غير منا اصور. منا عالم، منا عالم. روح ابدله وتعال. شنو مبدع احنا؟ شنو برد؟ لا وباللقطات والله العظيم. خلونا نصور. شلون سالفة؟ يابا شنو؟ يابا شنو ما تقول لي. يابا عبود رحمة الله خلينا نصور اهو. تعال تعال. شوف هذا برخة، هذا style ايطالي، style ايطالي. واقعين فرح. داني فرح علي ابو سربه داني. شو تريد؟ هسه غير اكمل تصوير عمو عندي تطلع الشمس، تطلع الشمس. خليني اكمل تصوير علاوي واكمل. من العتب المصور بالقران، من العتب. خليني اكمل تصوير علاوي. يلا يلا لي رحمه الله. يا اخي مصور. خلينا نكمل تصوير وبعدين نصور. السماره والسلو ريس. اي غير ملابسك هسه نكمل. خرب الجلسة وما صور. والله خربناها يعني. بالحسين متفقين وصور انا. 1 cue. يا صلاة محمد هم نشبه ويانا، هم جو. شنو انت ايش لابس؟ ما بس وقف وقف. وقف خليه ياخذ لقطة، خليه براحته، خليه ياخذ لقطات، خليه ياخذ لقطات، ايش دعوه؟ اخذ raise ثاني. يلا تريد انت؟ سوينا raise؟ raise بحلقة raise. سوينا raise عمي لا. انت شو تريد؟ والله ما نوخ. زيوني خلينا نكمل التصوير. ما نسوي. جاي يصور هو باقر جاي يصور. خليك. يعني احنا لابسين سلاشي. هو شنو يطلع من طوره؟ سولف عدل. هو هذا عصبي. يلا عمو خلينا نكمل تصوير وبعدين 3 2 1 cue. هاي شنو هاي هسه شلون واحد ما يصور؟ يعني شلون؟ لا يطلع من طوره. هذا يطلع من طوره. يطلع من طوره. بس فضوني بس فضوني. يا طق له صوره هذا. يلا طق له صوره. يلا بس شنو؟ اوه هذا الثالث كان النوم. بس شو شنو قررت تطالع؟ يلا يا بشاشيه. يلا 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 هذا هو. يلا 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 خلي. بس وخر وخر. يا طق صوره مو انت صنم. ايوه تنشر عام. يلا خطيه يعني قصر يعني. غير اخوي. يلا خط. يلا اضحك سمايل. باو على اليسرى. شيل ايدك اليمنى. دقم. اها. شو يسوي؟ باو على صفر. شو يسوي له؟ زين يسوي مثله. خلي خلي. طبعا والله العظيم زوين فد لزقه. شو يسوي عليه ويسوي مثله. حط ايدك بجيبك الثانية. ايدك بجيبك. يا اخي عوفه. ابو انت خيالك خياله. لا فضني فضني. ولا بس باوع لي خلنا يلا يقول لك يقول اضحك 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 مو تفك اضحك اضحك. ها غير اضحك. صوروا من جو. صوروا منها ومن فوق. تعبوا ايش فيك تبكي؟ لا تبكي. هذه الصورة حلوة حاطها شخصية من الانستا. يلا يلا ما يطق لي. يطق له. يلا حنقصها. خالف شو تسوي يا اخي؟ تحمله. اخوك الكبير تحمله. هو لزقه هذا لزقه هذا زوين اكبر لزقه والله العظيم. شو تريد انت؟ يلا اضحك اضحك شوي سمايل. باوع لي من هنا. باوع علي. هذا يغلده نفس. شوف النعم. كمل تصوير راح تطلع الشمس متاخر عند الشغل. يا اخي ايش بيك؟ والله لزقه. غلط. يا خل علاو علاو يلا يلا علاو خلي خلي يلا خلي. يلا علاو وقف وقف علاو. حط ايدك بجيبك. شو تريد؟ quiz quiz بس واحدة بس واحدة. يلا والله واحد. لا بس صور quiz. يعني اذا اصورك صوره تروح؟ اي اكيد. وش حلو؟ راح اصورك صوره تروح. ما ناشر عامي. يلا باوع لي باوع لي. العظيم هذا زوين. يا اخي ايش بيك؟ كم؟ بعيد عليك بعيد عليك. يلا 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 اضحك. اعطي لك اليسرى. بس الشحاطه ليش تك وتك؟ عمو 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 بلعه زحمة عليك. طلع لي quiz. حركة ما. افتر افتر افتر. حلو. ايدك بجيبك اليسرى. باوع على اليمنى. اليسرى على اليمنى. باوع على اليمنى احسن. يعني ما يصير والله. انا عيد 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 انا. يلا هو عبود يلا. خطيه خطيه هو عبود صوره مصوره. عبود ليش عافي؟ شنو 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 عيد عيد عمو عيد. يلا. smile smile مو تدور لي ورا باوع لي. عابت هالضحكه. لا عمي ليش تحكي علي؟ عمي ما احكي عليك بس حكي روحك. عوف المصور عوف زيوني يلا. اي هسه حلو. يا اخي شنو هالحركه؟ باوع لي. ايدك شلون وقف؟ عدل سترتك وخميسك. عدل اي هاي طلعها طلعها اي. يلا يلا هسه اي عاشت ايدك. دور هسه من الناس. يلا يلا حتى شنو تطلع؟ عمي يلا الله يساعدك تعال. يا ابي مو هيك. اوقف عدل اوقف عدل اوقف عدل. ثابت ثابت نعم سيدي. لا حبيبي ثابت يعني انا ثابت. انا مو ثابت انا عبود حبيبي. يلا okay اضحك. نسولف لهم نكتة انا حزوره. ولك اضحك على الصورة. على الصورة على مود تطلع صوره ال profile. موتوني والله تعبت. يلا صور بصور خاطري. يلا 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 حجي والله تعبتك. يلا عمود يلا. ايش سوالف ماك بيصير؟ باوعوا لي باوعوا لي. يلا باوع. يلا 3 2 1 cue. شنو هاي 3 2 1؟ يلا يا ولد والله تعبتوني ترى، يلا سووا اللقطات كرتونة. شنو يلا لا تصيح عليك. يا اخي الشمس كتلتنا يلا. اضحك. يلا. يلا. تعال ظهره. هذا pose حلو يلا. كان قوي بال pose خالد. يلا خالد. عدي شاب اختك واضحك. يلا. انت لا اقطعي اقطعي. والله عبالك حاكي. صورة صورة خالد. ايه شو نسوي؟ واحد باع الثاني. ابوسهم قول له يلا واحد واحد. اسمع يلا. عدل واحد. يجيب مشاكل عبر الروح. يلا. يلعب روح يلعب. يلا. ها يلا. تجي على الحائط شوي. تجي على الحائط عبود. ايه. يلا واحد يلا سيف يلا، هاي اخر مرة بالعباس، اذا خربطتوا يروح المصور. يلا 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 سووا اللي يعجبكم بس خلنا اصور ورا. يلا ضحكوا شيء شو شنو علي؟ اي غير انت تقول له افعال. اضحك غير بالصورة يطلع حلو صح ولا لا؟ انت كبير عود شنو السالفة؟ ما شايف؟ اضحك زيوني لازم. او رجع على ابدعت امك. بعد علاوي رجاء لا تخافوني اذا هم موجود. وهو يقول لي عبود شو تقول انت؟ شو تقول؟ اضحك. عودني سناب شات. عمو مرمر عمو مر. شديت انا كلش شديت. لا عباس والله بعمرك بحياتك مر عليك يا شباب. ما ادري هسه شباب اجت خلق بعد ما اصور والله. يحسب حبه. ولك يا غير انت تقول له معاك كله هيك بس. يلا يبدون يسوون لقطة حبان باتي. شنو السالفة؟ بالحياة ما انزبح، بالحياة ما انزبح. تعال عبود. ظلوا رايحين احنا. يلا ظلوا هنا، ظلوا. روح باقر. باقر الخبيث ابو الضراعه طالع عنك. خليجون. تعال يلا تعال. لا خليجي. لا اليوم يخرط البطل اليوم. تعال روح يا يخرط. يخرط. يلا باي باي. روح باقر توكل. شوف يا يعطيك كروان. خليه يرجع مشي. خرب الجلسة خيولي. والله يستاهل. راح اراويكم صوره اتحداكم تعرفون منو بيها. هذا منو هذا؟ لا ها شنو هاي؟ شوف الشعار. طبعا هاي الصورة شوفوا تاريخ 2019 2/1، هاي بعيد ميلادي انا كانت 1/1، وجابوا لي اياها هديه. جابت لي اياها بنيه بالجامعة. والله رسمت هاي الصورة لان كنت ناشرها بالانستغرام ودزت لي اياها. بس شنو بعرفعة الحاجب. ولك مو خليها براسي. والحمد لله. لا ما ادري امي ادري وين جايبه. امي وعدت ضامتهن ولقيتها مخليتهن بالغرفة. تضحك علي. ما انا بعد العادة. تضحك. ها؟ ايش فيها يا حلوة؟ على وين تضحك؟ ها؟ تضحك على رفعة الحاجب؟ انه اقعد مخلينها بغرفتي، مو مخليتها بغرفتي. انا قلت كافي جيبها، جيبها تعيب علي، جيبها. وين وين القى هيك شاب حلو باله؟ شو بال الحاجب شلون حلو. لا والله حلو، لا تعيب. اي لا تعيب علي، حلو. ابو غزال انا اقول حلوة والله، حلوة والله حلوة التسريح هاي 2019. هلا واي بالحلق طقه بالسقف. هاي هنا. طاقة بالسقف تسريحه هاي. ها؟ الصورة فوقك. هاي اي، هاي توها جديده، هاي هذا جدد. full. هاي ايش فيه؟